بسم الله. السلام عليكم المشاهدين الكرام، كي دايرين الحبايب ديالي؟ كي دايرين المهمات يا باوات يا خوتي يا خواتاتي؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن حال ان شاء الله يا ربي. وكنعتذر لكم على الغياب ديالي، انا كنت مريضه، غادي يبان لكم غير من الصوت ديالي. الحمد لله والشكر لله، وكنتمنى الشفاء العاجل لجميع المرضى الامه سيدنا محمد فين ما كانوا. والحمد لله ما اصابنا الا ما كتبه الله لنا. كما كتشوفوا الحبايب ديالي، جبت لكم هذا الفيديو هذا، قبلوا عليا وصافي تنبري ان شاء الله يا ربي. هذا الفيديو هذا كنت موعده خواتاتي العريسات به، ولكن مع الاسف مرات هذه دابا 15 يوم وانا مريضه، داكشي علاش ما لحت لكمش هذا الفيديو هذا. ودابا ان شاء الله غادي نلوح لكم وتشوفوه. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الاعجاب ديالكم وتدعوا معايا بالشفاء العاجل. راه غادي يبان لكم غير من الصوت ديالي، ما بغيتش نبين لكم، يعني ندير لكم فيديو صوت وصوره لانكم غادي تخلعوا. جا نقول لكم وليت واحد الحاله، الحمد لله والشكر لله. المرض كيبدل الانسان، الحمد لله والشكر لله تعالى. هانتوما كما كتشوفوا خواتاتي البنات، هاد la robe هادو اللي كتشوفوا ديال العريسات راه عنده البيع والكرا، وغادي نخلي لكم carte visite ديالو بالعنوان وكل شيء ان شاء الله يا ربي. وكنتمنى من الله تعالى ينال الاعجاب ديالكم، وكنشكر كاع المتتبعين ديالي العزاز فين ما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن. وكنعتذر من الزملاء ديالي في اليوتيوب على التتبع ديالهم عفوا وديالي، يعني ما بقيتش كنتابعكم لاني مريضه، كنعتذر منكم. نبرا ان شاء الله ونقرض الواجب لخواتاتي البنات ونخوتي فين ما كانوا. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على كومونتيرات ديالكم، على les likes ديالكم. شكرا لكم بزاف الى خديتكم عليا. وكنشكر الاخوات والخوت اللي كيدخلوا عندي الواتساب ويسولوا فيا، يسول فيكم الخير والرباح الى خديتكم عليا. انا في هاد المرضى هادي حسيت باللي عندي عائله ثانيه كتسول فيا، والله العظيم الا كيفرحوني بزاف، كيدخلوا الواتساب ويتصلوا بيا. شكرا لكم بزاف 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 من هذا المنبر. وكنشكر قناه الوجديه، شكرا لها حتى هي مسكينه على يعني كل ساعه تسول فيا في الهاتف في الواتساب، شكرا لك بزاف. وكنشكر جميع القنوات اللي اتصلوا بيا بدون استثناء، قناه سميره وحنان، قناه ام اميره، حافظه ام اميره عفوا، المهم جميع القنوات اللي نسيت الاسم ديالهم كنعتذر منكم. شكرا لكم بزاف فين ما كنتو داخل الوطن وخارج الوطن، وشكرا لكم بزاف الحبايب ديالي. وكنتمنى من الله تعالى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، وتدعوا معايا باش كنوليكم من جديد. عندي بزاف د المفاجآت لكم، بزاف د الفيديوهات زوينين ان شاء الله يا ربي ينالوا الاعجاب ديالكم. هانتوما كما كتشوفوا هاد la robe البنات واعرين واعرين الصراحه الله، وشي حاجه اللي هي راقيه و top top. وموعدكم ان شاء الله غادي نولي عنده ان شاء الله ندير فيديو ثاني على حسب ما قال لي غادي يجيب الجديد. وانتم كما كتشوفوا هادو حتى هما راه كيحتاجوهم العريسات بزاف. انا ملي في العرس ديالي شريت من عنده هادو اللي كتشوفوا، يعني من شريت من عنده كلشي الحمد لله، كلشي عنده مزيان. الثوب الا شريتو الحاجه ما تندموش. بحال هذا اللي كتشوفوا شريت انا، هانتوما هذا اللي كنت شريت انا من عنده. اول ما جا ليا الوجده جيت تقطيت من عنده. الصراحه الله عنده داكشي زوين. تما ثلاثه المحلات en face بغارت بعضياتهم، كاملين عندهم la robe داكشي زوين واعر. وعندي حتى فيديو تاني ديال البنات الصغار ان شاء الله مورا هذا نلوحو لكم. وشكرا لكم بزاف الحبايب ديالي اللي خديتكم عليا، والله يكمل بالخير لكل عروسه ان شاء الله يا ربي الكريم فيما كانت داخل الوطن وخارج الوطن. والبنات اللي باقين الله يفرحهم بالزوج الصالح، واللي بغات الوليدات الله يفرحها يا ربي، واللي حامله الله يعطيها وقفه سهله، واللي مريض الله يشافيه يا ربي، لان الانسان حتى كيمرض ويطيح في الفراش. عاد الصراحه عاد كنحس، انا حسيت بعدا بالخوت والاخوات اللي مرضين. الله تعالى سبحانه وتعالى يشافي جميع المرضى في اي مستشفى كانوا، والله يهز عليهم اي مرض كان، الله يشافي جميع المرضى فين ما كانوا. وشكرا لكم بزاف الحبايب ديالي خديكم. وكنشكر العائلة ديالي فين ما كانوا، حتى هما مساكين كيسولوا فيا، شكرا لكم بزاف. وكنشكر ملكه بنت خالتي من طنجة، كنشكر ليلى، كنشكر فاطمه، المهم كنشكر الاخوات كاملين، كنشكر الصديقة والاخت ديالي من تطوان فاطمه، راه عارفه السمية ديالها غادي تفهمني. وكنشكر اختي ام كلثوم وجارتها فاطمة اللي هي فحال اختي حتى هي، شكرا لها بزاف. كيتسولوا فيا ليلى خطيكم، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. وانا محظوظة عندي المشاهدين اللي عزاز فحالكم، وعندي العائلة فحالكم ليلى خطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف. الشكر في حقكم قليل، ليلى خطيكم عليا. وكنتمنى السعادة والسرور الاخوات والخوت فين ما كانوا، واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي اتيه بها، واللي بغى قناته تطلع يا ربي تطلع ان شاء الله للمليون، واللي عنده مليون الله يعطيه جوج، واللي عنده ثلاثة الله يعطيه أربعة، واللي مبتدئين فحالنا يا ربي توصلنا حتى حنا ان شاء الله يا ربي الكريم. والله يحقق لكل اخت واخ منخرطين في مجال اليوتيوب، كنتمنى لهم التوفيق والسعادة والنجاح في قنواتهم، والصحيحه هي كلشي. شفتوا خوتي، الا كانت الصحة راه كلشي يكون، الا ما كانت الصحة راه ما كاين والو. شتي الصحة هي كلشي، انا جربت بلي الصحة هي كلشي. وجاو عندي الوالدين كنشكرهم من هذا المنبر، مساكن سمعوني مرض وجاو، ولكن ما تحتليش فرصة نصور معكم حتى شي حاجة، لاني كنت مريضه سيمانه مساكن وما جالسين، وانا ما كنعليش الراس والله العظيم. والحمد لله والشكر لله، وكنشكر عائلتي كاملين، وليلى خديكم عليا فين ما كنتو، وانا معاكم وانتم معايا هكا يطلعوا قنواتنا. وما تنساوش les likes ديالكم والكومونتيرات زوينين بحالكم. البصيمه البنات اخواتاتي المهمات ديالي، هما كيرفعوا الفيديو باش كيتشاف اكبر عدد يعني في جميع الدول، وحتى ال commentaire حتى هو المشاهدين الكرام راه ما كنتخلصوش على ال commentaire وعلى البصمة، كنتخلصوا على الاشهار. ودعوا معايا بالتوفيق لقناتي ان شاء الله يا ربي الكريم. المهمات ديالي يا با ديالي دعوا معايا لله يخطيكم عليا. وانتم اخواتاتي البنات كما كتشوفوا جميع الموديلات هنا ديال الاخوان، ديال يعني ديال المحجبات وديال البنات اللي ما كيديروش الحجاب، يعني هنا كاع la robe اللي تبغى اختي كاينه. كما قلت لكم كديروا من عنده commande، كديروا الكرا وعنده البيع وكلشي اللي بغيتو تشريوها ولا تكريوها، حتى الكرا عنده. يعني هنا la robe ات كيحمقوا كما كتشوفوا البنات، شي حاجة اللي هي واعرة واعرة، راه غير التليفون ما كيعطيهاش حقها في التصوير، ما هي في الواقع راه واعرين البنات. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم. شوفوا البنات كنحاول نقرب لكم باش هكا تشوفوا مزيان وتستافدوا من هذا الشيء. وتحية للناس الدجاج الشرقية كاملين، كنلقي لهم التحية، وكنشكر الاخوات كاملين فين ما كانوا. هانتوما الحبايب ديالي كما كتشوفوا la robe ات هادو واعرين البنات، خصكم تشوفوهم في الواقع، في الواقع شي حاجة واعرة. ودابا مبقى لي الا نودعكم.